كامل لكل مكونات الشخصية المحلية، وهناك تخوف من انحدار أكبر وأكثر وتدهور الوضع الاجتماعي لما دون المعقول، وهناك احتمالا واردا جدا لإحلال كامل ومتكامل. خليني اقول لك قصة، اقول لك اسمع، اقول لك تهزك كلك، اقلب وجهك، حول فكرك، ظبط حالك، فيد شعبك، اعدل وضعك، ارخي عرضك، شوف شعبك، جمع بعضك، يستر عرضك، غير راسك، شوف غيرك، حرك بعضك. انا زلمة عارف انه كلكم مش فاهمين كيف كلمات مفرقات بتوصف حالنا الحزين. اشي بيجي بسرقنا بكلمة وبنعطي اخضر الضو، اشي بيجي بيعطينا اللحمة واحنا وراه زي العو. Oh no oh no، شو اللي صار، شو اللي صار؟ Oh no oh no، مش احرار، مش احرار. Oh oh no، شو اللي صار، شو اللي صار؟ Oh no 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 no. شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بالعيون، لمين هالجنون؟ شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بالعيون، لمين هالجنون؟ مش فاهم الغلط بالغرب متأثرين، ما عندك نص البلد gangsters بالشوارع مرميين، السلبي بناخده عادي والايجابي زيحه يمين. كيف بتقدر تحكي هيك عن أهل البلد المساكين؟ شوف انا زلمة بيجي عمره ابو 67 وحاسس حالي عايش بسنة ال 55. اشي بيجي بضرب سلام وبقول لك yo، اشي بيجي بيطلع عليها وبقول how. Oh no oh no، شو اللي صار، شو اللي صار؟ Oh no oh no، مش احرار، مش احرار. Oh oh no، شو اللي صار، شو اللي صار؟ Oh no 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 no. شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بالعيون، لمين هالجنون؟ شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بالعيون، لمين هالجنون؟ شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بهالعيون، لمين هالجنون؟ شوف اليوم، شوف ما في نجوم، مسكون بهالعيون، لمين هالجنون؟